السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديده. اليوم انا حندير معكم ان غاتو. هاد لو غاتو هدايا ما نقدروش نستغناو عليه. في كل طاوله جزائريه نحطوه نهار العيد اللي هو لو صابلي ديالي راني رايحه نديرو بالكراميل. نبداو بسم الله بلي زانغريديون. عندي هنايا 5 كيسان تاع الفارينه مغربلين، هنايا كاس ونص تاع سكر كلاص مغربل كيف، هنايا كاس موان دوا ناقص اصبع تاع لا مايزينا، هنايا عندي 2 حبات ولاد الدجاج كاملين و2 صفار، وهنايا عندي لافاني باكي تاع لا ليفور، وهنايا عندي لا بات افون تاع الزبده. نحب نكه لا بات ديالي توجور بلو غو تاع الزبده. وهنايا بيان سور عندي 500 غرام تاع الزبده تكون طريه. بسم الله نبداو بطريقه التحضير. انايا اليوم راني راح نخدم هاد لاباط ديالي بالبيتران جوست بور فاسيليتي لا تاش و بور غاني لو طون، باش نربح الوقت. اللي ما عندوش بيتران يخدم عادي بيدو، يطم لاباط ديالو بيدو. رانا رايحين تحصلوا على نفس النتيجه، تخدموا بيدكم ولا بالبيتران صابلي تاعكم بهاد المقادير وبالطريقه اللي راح نخدم بها يجيكم ناجح. هنايا عندي هذيك 500 غرام تاع الزبده، نزيد عليها قريصه تاع الملح، نضيفوا عليها هذاك الكاس ونص تاع السكر كلاص، نديروا بقيه المقادير. فوالا نزيدوا عليها هذوك 2 حبات ولاد الدجاج كاملين مع 2 تاع الصفار، نزيدوا عليها الرشه تاع لافاني، وناروماتيزي لاباط ديالي لاباط افون تاع الزبده. تلقاوها متواجده عند لي بيعوا دوزان تاع الحلويات. فوالا نبداو نخدموا لاباط ديالنا. توجور نبداو نخدموا بلا بروميير فيتاس باش السكر ما يطيرش معانا وما يجيناش بزاف الغبار. بسم الله نخلو هاد المكونات تندمج مليح وتتخلط بيان باش السكر يدخل في السكر كلاص. توجور نخدموا كيما قلت لكم بلا بروميير فيتاس، نخلو هذاك السكر والزبده يتخدموا بيان اون بوماد ونزيدو لو باردون في لا فيتاس لا دوزيام فيتاس. الخليط ديالنا راه واجد. فوالا تحصلنا على هذا الشكل هدايا اللي راكم تشوفوا فيه. هنايا جفنا نحبط هذا الخليط ديالي، نحبطوه كامل. تحصلنا على اون بوماد تمزجت لي بيان المكونات. كما قلت لكم من بيدكم تقدروا تخدموا بهذه الطريقه. فوالا نحطوها كامل ونواصلوا بقيه المكونات. نزيدو هذاك الكاس موان دوا تاع لا مايزينا، ونزيدو على هذا الخليط هدايا لا فارين غير بالعقل، ما نرموهاش ديريكتومون باش لاباط ديالنا ما تنشفش وما تجيناش يابسه، نخدموها غير بالعقل. ونزيدو هذاك الباكي تاع لا ليفور بهذا الشكل، وبسم الله نبداو نطمو لاباط ديالنا تاع الصابلي. توجور كيما نقول لكم ما نعجنوهاش، غير بلي بو دي دوا ندخلو كامل هذيك الزبده مع لا فارين وتبدا تنطم معنا غير بالعقل، تنطم وحدها. هاد الصابلي هدايا حيجينا بزاف خفيف ويجينا هايل. ما كاش طاوله جزائريه يوم العيد ما فيهاش الصابلي. فوالا انا من عشاق الصابلي، ميم لا فامي تاعي كامل نحبوه بزاف مع قهوه حليب. اون بريفير بزاف هاد لي غاتو ساك نقدروا نستقهوو بهم، وحاجه بريزونطابل واقتصاديه. زدت عليها كميه تاع لا فارين ونطم كامل هاد لاباط توجور لي بو دي دوا حتى تنطم كامل معانا. هذيك لاباط ديالنا بعد ما طميتها كامل شوفونا شحال جات طريه فوالا وخفيفه كيما راكم تشوفوا معايا. نغلفها انايا بابي فيلم ونخليها تريح، قد ما ريحت قد ما يجينا ان بون ريزولتا وتعطينا الطوح في الخدمه. بسم الله نبداو نفتحوا في لاباط تاعنا تاع لي صابلي. رشيت هنايا لو بلان دو طرافاي ديالي بلا فارين باش ما تلصقش معنا لاباط. جبت هنايا لو مول اللي راح نشكل به الحبيبات تاع لي صابلي. انا خيرت هذا الشكل لا فلور ورده، تستعملوا الشكل اللي حبيتو. عندي هنايا جبت اون بيتيت دوي باش نتقب به، نعرفوا ان الصابلي يجي فيه
تقبى باش نديروا له كراميل ولا المعجون. ولا جبت هنايا كوبات باش نرفد بها الحبيبات والحبات تاع الصابلي تاعنا ما ديفورماش. عندنا هنايا حليول وبلاطو سبقت له ان بابي كويسون، ادوات عاديه ونخدمو بشكل عادي. نبداو نبسطو لاباط ديالنا تاع الصابلي بيدنا قبل نحلوها شويه. فوالا، وراني مسخنه ديجا لو فور ديالي من قبل على 160 درجه. توجور لو فور ديالنا نسخنوه من قبل. نحلو لاباط، ما نحلوهاش بزاف رقيقه وما نحلوهاش بزاف خشينه. الا حليناها رقيقه بزاف الحبه تاع الصابلي رايحه تجينا يابسه. فوالا، السمك تاع 4 ملم هكاك. بسم الله، نبداو نشكلو في الحبيبات تاعنا تاع الصابلي. نقسمو لاباط تاعنا بلو مول. فوالا، نعطيكم نصيحه، ماذا بكم تبداو توجور كي تبداو تقسموا وتفورميو الحبه ابداو بالوجه الفوقاني تاع الحبيبه تاع الصابلي، باسكو ابري لاباط راح يكونوا فيها دي شوت ونعاودو نضموها. هادوك لي شوت التحتانيين تاع لاباط دو بريفيرونس نديروهم من التحت كقاعده تاع حبه صابلي. فوالا، بلا بوشادوي ديالي ندير ثقوب في الوسط باش نتحصلوا على الشكل تاع حبه صابلي. تقدروا تستعملوا هكذايا لا دوي، كوم تقدروا تستعملوا بوشون ولا اي عفسه تكون صغيره شويه. بهذا الشكل حتى نكملوهم كامل. عمليه سهله. فوالا، نبداو نرفدو هاد لي فلور ديالنا، نعاونو روحي بكوبات ونحطوهم في لو بلاطو اللي سبقنا له ان بابي كويسون بيان سور. فوالا، حتى نكملوهم كامل. نكمل نرفد كامل الحبيبات ديالي ونتلاقاو بعد ما نحطهم كامل في لو بلاطو. زدت حليت كميه واحده اخرى تاع لاباط كيف كيف بنفس الطريقه بنفس الشكل. نكمل نفورمي الحبيبات هادوما راح نديرهم قاعده تاع صابلي. فوالا، نعطيكم نصيحه كي تبداو تفورميو باي مول ما ديروش هذيك العفسه تاع هكا تقطعوا لاباط تاعكم وتبوجيو يدكم. الحبه تاعكم رايحه تروح لها لا فورم وتجيكم مكمشه في الفوق. ما نديرو اوكان جيست كي نبداو نكوبيو نقسمو ديريكتومون ونرفدو يدنا. هذا سبيسيالمون البنات الصغار اللي حابين يتعلموا للمبتدئات. فوالا، توجور بنفس الطريقه نبداو نرفدو هاد الحبيبات تاع الكاطو تاع صابلي ونحطوهم في لو بلاطو كيف كيف سبقت له ان بابي كويسون. فوالا، بهذا الشكل. نعاونو روحنا توجور بكوبات ولا موس ولا اي حاجه اللي تساعدنا. نكمل نحطهم كامل في البلاطو ونوريكم الشكل النهائي. هاوليك الصابلي ديالنا بعد ما شكلناه كامل بلو مول وحطيناه في البلاطو، هاوليك النتيجه اللي تحصلنا عليها. كما قلت لكم انايا لو فور ديالي راهو سخون على 160 درجه من قبل. ندخلهم يطيبوا، مده الطهي ديالهم مش راح يطولوا بزاف معنا، ماكسيموم 15 دقيقه. يتحمروا شويه من التحت ومن الفوق يغارديو لا كولور تاعهم بلونش. هامليك لي صابلي ديالنا بعد ما طابوا نوريكم النتيجه تاعهم. شوفوا كيفاش طابوا من التحت على لون واحد. فوالا، طابونا تانيك بزاف خفاف والشكل ديالهم شباب، ما تكمش وما تبدلوش معنا في لو فور. فوالا، نبداو نلصقوا هاد لي صابلي ديالنا. انا اليوم خيرت نلصقهم بالكراميل وكل واحد يلصقهم باش حب. تحبوا لا كونفيتور، تحبوا اون كريم او سيترون، كريم او بور، كل واحد ولو غو ديالو. نحطوا شويه كراميل، تحبوا تخدموا بان بانسو ولا بمغرفه، نمشوه كامل ونلصقوهم. فوالا، نضغطوا غير شويه، ما نضغطوش بزاف باش ما تتكسرش الحبه، ونتحصلوا على هذا الشكل هذايا. نزيد حبيبه معاكم. مع الكراميل راح يتماشاو بزاف ويجونا بزاف بنان. فوالا، نمشوه كامل ونغلقوها من الفوق.
يتحصلوا على هذا الشكل. بعد ما لصقتهم كامل بالكراميل، هنايا في صفايه درت شويه سكر كلاص ونجي نسوبودري عليهم من الفوق باش نديروا لهم اون ديكوراسيون. هكذا نغلفوهم كامل من الفوق. هادشي اختياري، كل واحد يديكوري كما يحب، كل واحد ولو شوا ديالو. هكذا حتى يتغلفوا كامل من الفوق. فوالا جبت هنايا مغرفه صغيره ونعاودو نديرو لهم في هذاك لو ترو كراميل، نعاودو نعمروهم للداخل. فوالا باش نتحصلوا على شكل شباب. هذه النتيجه اللي نتحصلوا عليها. فوالا نزيد معكم حبه توجور هذاك لو ترو هدايا نديرو له كراميل من الداخل. هاوليك الشكل اللي نتحصلوا عليه. نكمل كامل هاد الحبيبات ديالي ونتلاقاو كي يوجدوا ان شاء الله. هاوليك لي صابلي ديالنا لنهار اليوم اللي خدمناهم بالكراميل، خرجوا ما شاء الله بزاف متحوفين وبيان فيني كما راكم تشوفوا معنا. وصفه سهله اقتصاديه وناجحه. هاوليك نوريهم لكم من قريب لي صابلي ديالنا بعد ما لصقناهم وبعد ما سكرناهم درنا لهم لا ديكوراسيون. فريمون ريحه الكراميل راهي دايره حاله. فوالا نقسم معكم حبه كما عودتكم توجور باش نشوفوها كيفاش جات من الداخل. بسم الله. فريمون لاباط بزاف خياب وكروستيونت، يتقسم وحده كما راكم تشوفوا معنا. فوالا شوفوا لاباط من الداخل كيفاش جايه ناجحه. نزيد نقسم معكم شويه بيدي. ما شاء الله يتفتوا وحدهم. وصفه من اروع ما يكون. ويبقى صابلي توجور لا يعلى عليه. هذه هي لا روسيت تاعنا تاع نهار اليوم اللي كانت صابلي او كراميل. نتمنى ان شاء الله تجربوها وتنال اعجابكم. شاركوني تطبيقاتكم وحلويات العيد ديالكم على الرابط تاع الفيسبوك اللي نخليه لكم في لابار دانفو في صندوق الوصف. نتمنى ان شاء الله الحلويات ديالي يكونوا نالوا كامل اعجابكم. خلوا لي جيم وخلوا لي كومونتير ونتلاقاو في فيديو ان شاء الله جديده. مع السلامه.